تعمل الحكومة المغربية على تطوير المنطقة المحيطة بملعب ضرار كجزء من خطط التنمية الحضرية لأكادير. يتضمن هذا المشروع إنشاء مدينة رياضية جديدة تتضمن العديد من المرافق الرياضية الحديثة. من بين هذه المرافق: مسبح أولمبي، سيتم بناء مسبح أولمبي جديد لاستضافة الفعاليات الرياضية الدولية. قاعة رياضية كبيرة، سيتم إنشاء قاعة رياضية متعددة الاستخدامات لاستضافة مختلف الأنشطة الرياضية والثقافية. مساحات خضراء، سيتم تطوير مساحات خضراء تشمل حدائق موضوعية وبحيرات ونوافير، بالإضافة إلى أثاث حضري ومساحات للرياضة والألعاب. بنية تحتية حديثة، سيتم تحسين البنية التحتية للمنطقة بما في ذلك شبكات الري والطرق والمرافق العامة. أرينا متعددة الاستخدامات، سيتم بناء أرينا جديدة تتسع ل3000 مقعد لاستضافة الفعاليات الرياضية والثقافية. يهدف هذا المشروع إلى تعزيز البنية التحتية الرياضية في أكادير وجعل المدينة وجهة رئيسية للسياحة الرياضية، كما يسعى إلى تحسين جودة الحياة للسكان المحليين من خلال توفير مرافق رياضية وترفيهية حديثة. ملعب ضرار، المعروف أيضاً باسم الملعب الكبير لأكادير، هو ملعب كرة القدم يقع في مدينة أكادير. تم افتتاحه رسمياً في 11 أكتوبر 2013. إليك بعض التفاصيل المهمة حول الملعب. بدأ بناء الملعب في يونيو 2004، وكان من المقرر الانتهاء منه في نهاية 2007، ولكن تم تأجيله بسبب التمويل. بلغت تكلفة البناء حوالي 860 مليون درهم مغربي. تم افتتاح الملعب بمباراة ودية بين فريق حسنية أكادير وفريق شبيبة القبائل الجزائري، حيث انتهت المباراة بفوز حسنية أكادير ب1-0. يتسع الملعب لحوالي 45480 متفرجاً. يحتوي على أرضية من العشب الطبيعي ومرافق حديثة تلبي المعايير الدولية. استضاف الملعب عدة مباريات دولية، بما في ذلك مباريات كأس العالم للأندية 2013، حيث لعبت فريق الرجاء البيضاوي وبايرن ميونخ على أرضه. استضاف أيضاً مباريات في تصفيات كأس الأمم الإفريقية 2017. يستخدم الملعب حالياً من قبل نادي حسنية أكادير ونادي أولمبيك الدشيرة لمبارياتهم المحلية والدولية. يعتبر الملعب جزءاً من البنية التحتية الرياضية الحديثة في المغرب، ويستعد لاستضافة مباريات كأس العالم 2030 التي ستقام في المغرب بالاشتراك مع إسبانيا والبرتغال. كما ذكرت سابقاً، هناك خطط لتطوير المنطقة المحيطة بالملعب، بما في ذلك إنشاء مدينة رياضية جديدة تحتوي على مرافق رياضية حديثة ومساحات خضراء ومرافق ترفيهية. من فضلكم لا تنسوا الاشتراك في قناتي لمزيد من الفيديوهات الرائعة والمشاهد الخلابة. شكراً لدعمكم.